كورة جميلة، عمل خداع حركي كويس قوي كريم ابو العيلة، جه من وراه على طول احمد امين ويحرز الهدف. الجناح الشمال لنادي الزمالك، التقدم لنادي الزمالك بفرق هدف 4-3، 9 دقائق 52 ثانية. مان تو مان كريم ابو العيلة يحاول يمر، عدى كويس عماد عبد الوهاب ويحرز الهدف. يلعب كويس قوي، هجوم سريع نادي الزمالك، تروح حلوه وحلوه حلوه حلوه، هجمه جميله قوي عملها نادي الزمالك. محمد جمال بينزل في الدفاع، كريم ابو العيلة يقود نادي الزمالك. الحاوي، الجوكر والحاوي، الجوكر في النادي الاهلي عبد الوارث، والحاوي في نادي الزمالك كريم ابو العيلة. عمر ياسين يطلع عليه محمد عبد العظيم لبره، جمال يراقب محمد ابراهيم وتقاطع. عمر ياسين تلعب الكرة حلوه قوي لعماد عبد الوهاب اللي اختارها كويس قوي، حلوه من عماد عبد الوهاب. يحرز الهدف. تمرير بخط خلفي، عاصم وابو العيلة يشوط الكرة، حائط صد رمي الجانب، نزل المصري كمان النادي الاهلي. 5-5، 11 دقيقة 32 ثانية. تمرير بخط خلفي، الجمهور يملأ الصالات عن آخرها، يحاول يعدي ويصوب، ودفع من ابراهيم المصري، ياخد رميه حره. عمر سمير لاعب الدايره يلعب لابو العيلة وتصويبه. بقول لحضراتكم اصحاب المهارات ينهوا العبارات. الحاوي لاعب نادي الزمالك هذا الموسم شاط الكره عرضيه جميله على يمين سيد محمد السيد، بيحضر اللقاء. دكتور خالد حموده رئيس الاتحاد المصري لكرة اليد، كابتن احمد كمال حافظ، كابتن مصطفى شوقي، اعضاء مجلس الاداره، اشرف وشعبان يوقفوا الملعب. ايقاف دقيقتين بياخدوا عمر سمير. الكره اللي فاتت 6 زمالك 5 اهلي. الوحده 3 اتش دي، ومخرجنا تامر مغازي بيجيب لنا لقطات مهمه قوي. اهو السوكي بيحس اللاعبين، على باسل العطاء. الى الان سبورتنج بيحتل القمه ب 63 نقطه قبل الاسبوع ده وقبل مباريات امس. بيجي الاهلي وراه من 21 مباراه ولمباراه مؤجله 59، ثم الجزيره 21 56، وسموحه 21، طلائع الجيش 21، الطيران 21. كل دول لعبوا 21 مباراه. ترتيب 54 نقطه، 56 جزيره، 54 سموحه، 54 الجيش، 51 الطيران، اصحاب الجهاد 41. هيستأنف اللقاء شعبان محمد واشرف عوض. ابو وارث يلعب الكره حلوه لكن دفاع جيد من محمد عبد العظيم لاعب نادي الزمالك. اسيستنت باص عمله رائع ابو وارث. عماد يلعب لعبد الوارث صاحب المهارات وينهي العبارات. الجوكر ينهي العباره بمهاره، والحاوي نهى العباره اللي فاتت بمهاره. جوكر النادي الاهلي ابو وارث بتصويبه فرديه رائعه. الجمهور هو جمهور.
تزداد الاثاره، تزداد المتعه، مفيش كلام. كرنفال بصاله النادي الاهلي. عبد العظيم يسيب لقاسم، يرجع تاني لزهران، ناقص عددي، واذانا بلعب سلبي. اوه، وتصويبه منين؟ من احمد قاسم، نجل الكابتن قاسم مدرب الجميل. عملها حلو قوي، عملها حلو قوي. احمد قاسم عملها كويس. اذانا بلعب سلبي من الحكمين الدوليين. يحاول يعدي عمر ياسين ويصوب ويحرز الهدف. عمر ياسين مواليد 88. كريم ابو العيله، كريم ابو العيله ويصوب كريم ابو العيله في غفله من دفاع الاهلي. يجري بسرعه 14 دقيقه 18 ثانيه النادي الاهلي. هجوم خاطف ويصد عمر. حلوه حلوه، حائط رائع، صد من عمر جمال، تروح تاني لابو العيله اللي يدخل ويحرز على شمال هادي رفعت اللي رجع مره تانيه الملاعب. مجهود جبار لقناه نيل الرياضه في نقل هذا اللقاء. انت مع نيل الرياضه في قلب الاحداث الرياضيه اولا باول. لقاء الابيض والاحمر، الاحمر والابيض، طعم تاني، لقاء بطعم تاني، مفيش كلام. تروح في الجناح حلوه. اوه، والعارضه والسبكي، عارضه السبكي تتعاطف. يغير نادي الزمالك. عمر جمال ياخد الدايره. مرة تانية أبو العيلة. زهران بيجي من الجناح اليمين. زهران تقاطع ما بين الخط الخلفي والأمامي. المصري يلعب الكورة. شعبان محمد بين ده الاثنين. محمد جمال مرة تانية. وابو العيلة يشوط الكرة حلوة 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 حلوة. يا كرة عرضية من نادي الزمالك عن طريق كريم ابو العيلة يحرز الهدف. المصري تروح لفايز ويحرز فايز الهدف. عملها حلوة أو فايز. حاتم زهران أبو العلا يلعب مرة ثانية. قاسم لأبو العلا ياخد الملعب بهدوء. يلعب جمال ينزل على الدايرة يقطع له الجناح وعايز يدخل ياخد رمية حرة مع المصري. ايوب يعبس بيدي التعليمات لابو العلا. يلعب على طول قاسم فاول مهاجم. ينتقل على طول عبد الوهاب. يلعب محمد ابراهيم اللي لعبها حلوه. الله الله الله. هشام باسم السب عامل مباراة عمره إلى الآن. 17 دقيقة 30 ثانية. شايل انفراد رائع. سرعة رد فعل. أبو العلا. محمد جمال يقع على الأرض. أبو العلا يرجع تاني غير اتجاهه ويصوب ولكن هادي رفعت ويشيل الكرة مرتين. هادي رفعت هجوم خاطف لفايز. 9
9-9. 9-9. اقول ايه ولا ايه؟ الجمهور عامل مباراة لوحده، مباراة لوحده. تمرير بخط خلفي، كرة على الدايرة حلوة، كرة حلوة حلوة حلوة. استلامة كويس قوي عمر فتحي اللي انتقل هذا الموسم لنادي الزمالك، وتصويبة بقوة. تعادل الفريقين 10-10. بنلعب في الدقيقة 20 من الشوط الأول. لو ما انتش متابع المباراة، قمة الحماس والإثارة والمتعة. صالة النادي الأهلي ملئت عن آخرها، والتصويبة لكن رمية حر، رمية حر. مع الإثارة والمتعة والقوة والحماس وتصويبة، ولكن هادي رفعت يشيل الكرة للمصري محمد ابراهيم، يلعب لفايز. الهجوم الخطف والموجة الحمراء والقائم، ترجع تاني النادي الاهلي لفايز تاني يا مش ممكن، مش معقول. المباراة بيحصل كل حاجة فيها. كابتن ايوب بيعبس، بياخد وقت مستقطع من كتر صوت الجمهور. الحكمين الله يكون في عونه. وقت مستقطع بياخده ايوب بيعبس. 11 اهلي 10 زمالك، 20 دقيقة 21 ثانية. برأيي في ميعاده تماما، لأن الفرق بدأ يروح للنادي الأهلي. الأهلي مكتمل الصفوف، الزمالك بيجدد الفرقة. الموسم الماضي كان معانا نجوم من نادي الزمالك ما نقدرش ننساهم أبدا، حسن يسري والأحمر وريشة وهاشم طبعا ورامي وعلاء، مجموعة كبيرة جدا. النهارده الزمالك بيجدد نفسه تماما. ايوب دعبس بياخد مسؤولية التجديد، زي ما قال لي قبل اللقاء انه بدأ النتائج تتحسن في نهاية الدور الاول وبداية الدور الثاني. الزمالك فريق كبير. عمر فتحي المنتقل من الشرطة لنادي الزمالك كصانع العاب، بيخرج ابو العلا. زهران الجناح اليمين يروح على الجناح الشمال ابو العلا، يرجع تاني. الله، حلوه رميه جزائيه حلوه قوي. عمل خداع حركي رائع، عمل خداع حركي رائع. وكريم ابو العلا يتعادل لنادي الزمالك. يتعادل الفريقين. كرنفال مفيش كلام. نادي الاهلي عبد الرحمن نزل في الباك اليمين، يطلع من اعلى نقطة ويصوب بقوة. محمد اكسم مواليد 90، لاعب النادي الاهلي، من اللاعبين اللي امتازوا بالتصويبات والارتقاء العالي. اكسم يتقدم للنادي الاهلي 12-11 مرة ثانية. يلعب
النادي الاهلي بيدافع بره شويه، عبد الرحمن ومحمد ابراهيم. كريم ابو العيله اللي راح الجناح الشمال. عمر فتحي يلعب الكوره تقطع لكن ياخد رميه حر. محمد جمال يلعب لعمر، يعدي كويس قوي ويصوب، لكن هادي من هنا ببارك لهادي رفعت. رجوعه مره ثانيه لحراسه النادي الاهلي ان شاء الله. وقطع كويس قوي عبد الرحمن ورايح لوحده، رايح لوحده، والعارضه والقائم. يا يضيع الكوره محمد عبد الرحمن. ابو العلا ياخد رميه حره. مش ممكن. اجواء جميله جدا للقاء. الجمهور عامل مباراه فرديه اسمها الجمهور في صاله النادي الاهلي. زهران يلعب لابو العلا اللي صاب بقوه، وهادي رفعت. هادي رفعت يشيل الكوره. شعبان محمد بيقول له ايه ده؟ لايوب دعبس. رامي الجانب. كابتن عاصم حماد بكل روح رياضيه بيقول لايوب وبيندى لشعبان، بيقول له الكوره على النادي الاهلي. هي دي الرياضه. يا سلام يا سلام يا كابتن عاصم، هي دي الرياضه. طبعا كان بيدرب منتخب الاردن قبل ما يجي هنا، احد المدربين المخضرمين، ابن من ابناء النادي الاهلي. يلعب على طول، يحاول عبد العظيم يصوب، رامي جانب، تصويبه بالقوه. المصري بيعمل حق صد وفي خبطه كده. نازل له كابتن دعبس ونازل معاه عادل قريش الدكتور. كابتن علي الشناوي بيتكلم مع كريم، بيندى لكريم. ال 12 اهلي 11 زمالك قدام حضراتكم مخرجنا، والوحده 3 اتش دي تامر مغازي بيجيب لنا النتيجه. 12 اهلي دقيقه 23 45 ثانيه. معنى الكلام ده ان المباراه فيها نديه وفيها تكافؤ، مفيش كلام، مباراه جميله. بالمناسبه المرحله التمهيديه لكره اليد بدات من خلال محاضرات الالعاب الصغيره عام 1942 اللي كان بيلقيها الدكتور محمد فضالي في شعب التربيه البدنيه بالمعهد العالي للتربيه للمعلمين بقصر السلطان حسين بالجيزه. نرجع تاني اللقاء. عدى كويس قوي وهيصوب ويتعادل نادي الزمالك. محمد ابراهيم يعمل هجوم سريع او الهجمه السريعه تتنقل للمصري. المصري لعبد الرحمن، تروح تاني للنادي الاهلي على ماله. يرجع المصري، يخرج، ينزل عبد الوارث. عبد الوارث وقت مستقطع بيطلبه كابتن عاصم حماد. النتيجه 12-12. كابتن عاصم حماد بياخد وقت مستقطع. قدامنا الكابتن ايوب دعبس بيتكلم مع الكابتن الشناوي والفرقه. بقول لحضراتكم الترتيب قبل بدايه الاسبوع ده. امس سبورتنج في المركز الاول، لعب 23 مباراه، 61 نقطه حصل عليهم، وحصل على نقطه منتخب مصر الاول ونقطه منتخب 94 منتخب الشباب.
الاهلي بيجي في المركز الثاني، لعب 21 له مباراتين 58 نقطة من الدوري العام، انهزم قدام منتخب الرجال وفاز على منتخب الشباب، اللي بنتمنى طبعا لمنتخب الشباب والناشئين في بطولة افريقيا كل التوفيق ورفع الميدالية الذهبية في المنصة الافريقية. عبد الوارث شوط الكرة، السبكي تتنقل على طول، محمد جمال يلعب الكرة لعمرو فتحي، يمسك خلاص الكرة ما يهاجمش بسرعة، مرة ثانية ابو العلا على ماله نادي الزمالك، عبد العظيم لعمر فتحي لعبد العظيم لابو العلا، يرجع تاني يحاول يدخل وهيصوب وهيحرز ابو العلا الحاوي كريم ابو العلا، لاعب مؤثر جدا، حركي جدا جدا، له مشوار كبير مع الاحتراف سواء في كرة اليد المصرية او خارج مصر. فاول مهاجم، فاول مهاجم على النادي الاهلي. عمرو فتحي بدأ مشواره مواليد 86، باك الشمال لنادي الزمالك، انتقل للشرطة، كان بيلعب مع كابتن طارق محروس من اللاعبين المؤثرين والمجدين. بدأ مشواره من نادي طلوع، تصويبة تصويبة بقوة بقوة بقوة. محمد عبد العظيم من الخط الخلفي يلعب لعبد الرحمن، رمية حرة، ينزل ابو العطا، انتقل من الزمالك للنادي الاهلي، تمرير في الخط الخلفي، ابو العطا يلعب على طول، يجي من وراه عبد الرحمن هيقابله الناحيه الثانيه على طول، وتقاطع رمي حر. مره ثانيه عبد الرحمن، ابو العطا، ابو العطا يجي من وراه عبد الرحمن ويعدي كويس، والحارس. في مباريات بتخلق وتوجد لاعب بقوة بقوة بقوة. اليوم يومك يا هشام فعلا، تصدى لأكثر من هدف مؤكد. السبكي نجلي طبعا كابتن باسم السبكي، مفيش كلام، من الحراس اللي كانت بتلعب في نادي الزمالك ومنتخب مصر. يلعب ابو العلا، ابو العلا يحاول يمر، يرجع تاني لاحمد قاسم، كان بلعب سلبي وتصويبه، وهادي رفعت تشيل الكره ويعمل هجوم خاطف رائع لسعيد، وتصويبه والحارس. هو هشام باسم السبكي، مباراه وحارس ولا كلام. السبكي يشيل انفراد مؤكد. مباراة جميلة جميلة جميلة، مباراة فيها إثارة، فيها متعة، فيها قوة، والقناة هي نيل الرياضة من قلب الأحداث الرياضية أولا بأول. رمية حرة، يخاف دقيقتين وراح يعتذر له بكل حب. اهي الكرة في الإعادة، جايبها لنا مخرجنا تامر مغازي، دفعة واضحة، اعتذر له، خرج. محمد عبد العظيم، بنلعب في الدقيقة 29، 7 ثواني.
يبقى نادي الزمالك يكتمل مع بدايه شوط تاني. ابو العطا يطلع من اعلى نقطه، يسيب لعبد الرحمن اللي يحرز الهدف. نقص عددي، استغلوا كويس قوي اهو. لو ما دخلتش هدف بقت رميه جزائيه في الاعاده. واضحه الاعاده افاده. ليه بقى؟ لانه المدافع بقى جوه ال6 متر. اشرف عوض، شعبان محمد يدير اللقاء بكل حكمه. ناقص العدد، يطلع حاتم زهران. حاتم زهران تروح لمحمد جمال مواليد 92. كريم ابو العلا تتقطع، لكن تروح رب صدفه خير من 1000 ميعاد. رب صدفه خير من 1000 ميعاد. كابتن ايوب دعبس قال لي انه رجع محمد جمال مره ثانيه لنادي الزمالك. وعمر فتحي واضافه كريم ابو العلا ومحمود عبد العزيز. و اخر كوره خلاص بيقول كابتن شعبان فعلا بينتهي الشوط الاول. مشاهدينا ومحبي كره اليد في كل مكان ومتابعينا عبر قناه النيل للرياضه.